زمان من 3000 سنة كده كان في خرافة بيؤمن بيها ناس اسمهم السومريين. كانت عبارة عن كائنات اسمها البازوزو. السومريين دول كانوا بيؤمنوا ان كائنات البازوزو ديت كائنات لونها اسود وجسمها زي البشر بس راسها راس كلب، وكانوا بيؤمنوا ان الكائنات دي بتعيش في حاجة اسمها العالم السفلي. كنا قد تحدثنا عن أسرار العالم السفلي. خرافة تانية من ضمن خرافاتهم اللي في بعض المعتقدات كده زي ما تقول نقلتها منهم. قبليهم بقى كان في ناس اسمهم البابليين اللي كانوا بيؤمنوا بخرافة تانية خالص، كائنات اسمها الأوتوكو. البابليين كانوا بيؤمنوا ان كائنات الأوتوكو ديت بتعيش في المقابر والأماكن اللي لا مؤاخذة كده مش نظيفة. أما في مدينة تدمر القديمة بقى فكانت الناس ساعتها بتؤمن بكائنات تالتة خالص، كائنات اسمها الجناية. واسم الجناية دوت مشتق من كلمة جني اللي كان عبارة عن اسم كائن موجود في الأساطير الرومانية القديمة. شعب مدينة تدمر بقى كان بيؤمن إن كائنات الجناية ديت بتعيش في الصحراء وإن هي ممكن تتهيأ على شكل بشر. كلمة الجناية دي بقى انشق منها كلمة جن اللي كان عبارة عن اسم كائن بيؤمن بوجوده العرب والبدو في شبه الجزيرة العربية من آلاف السنين، من قبل حتى المعتقد الإسلامي نفسه ما يظهر. العرب والبدو ساعتها كانوا بيؤمنوا إن كائنات الجن ديت بتعيش في المقابر والجبال والصحراء، وإن هي مخفية وممكن تتهيأ على شكل بشر وأحيانا على شكل حيوانات بس بيكون لونها أسود. فكر فيها كده، على اي اساس قالوا لك ان الكائنات ديت بتعيش في الحمامات والاماكن الوسخه؟ يعني ليه؟ I don't know. هيجي واحد دلوقتي عبقري يقول لي يا شريف ما هو في كائنات عادي بتعيش في المجاري وفي الاماكن الوسخه زي الفئران والصراصير والحشرات، عادي الجن برضو بيعيش معاهم في الاماكن ديت، اثبت لي بقى ان ده غلط. ماشي، انا فاهم ان في كائنات وحشرات بتعيش في الاماكن ديت، بس ده لان ببساطه الكائنات ديت بتتغذى على حشرات وكائنات تانية عايشه في البيئه ديت، زائد ان البيئه ديت بتوفر لها جو من الرطوبه ودرجه الحراره المناسبين لجسمها. لكن ايه علاقه الاماكن الماديه الوسخه بكائنات المفروض ملهاش علاقه بالماده اصلا؟ فكر، الناس اللي قالوا ان الكائنات ديت بتعيش في الاماكن اللي لا مؤاخذه وسخه دي كانت ناس تفكيرها بسيط على قدها، كانوا بيقولوا بما ان الكائنات دي وحشه فلوجيكلي يعني هتعيش في اماكن وحشه زيها، زي ما كانوا بيقولوا ان القطه السوداء دي حاجه وحشه، ليه؟ عشان لونها اسود. والكلب الاسود يعني شيطان، ليه؟ عشان اسود. القط الأسود والكلب الأسود أنتم كرام إنما هو شيطان. هو النبي عليه الصلاة والسلام قال في الحديث أيضا الكلب الأسود البهيم شيطان. طب والحمار الاسود مثلا لو شفته في الحلم يا نهار اسود دي تبقى مصيبه. طب والعنكبوت الاسود يعني شر جاي لك في الطريق. طب والملائكه؟ لا ثانيه كده، الملائكه دي بيضه ولا سودا؟ بيضه تبقى حاجه حلوه. مش محتاجة حاجة يعني. دي كانت ناس بتفسر الحياه من لونها. كل من تشكل بهذا اللون الأسود في الغالب ما يدل على شيطان من الشياطين، فعليكم بالرقية الشرعية. عمرك ما فكرت قد ايه ده دليل على ان تفكيرهم بسيط وعلى قدهم؟ بعدين ما الناس كلها في جميع انحاء العالم عندها حمامات، لعمرنا ما سمعنا ان في حد في فنلندا ولا كندا ولا كوريا الجنوبيه وقع في الحمام فلبسه جن مسيحي عاشق من اللي بنسمع عنهم. جن العاشق ده بيجي للناس اللي ما تعرفش ربنا. يا جدع امشي، ده انا عديت امك، انا ناقصك يا ابن الوسخه. اشمعنى الجن دوت مش بيتواجد غير في حمامات الدول المسلمه؟ ولا يمكن عشان حمامات الدول المسلمه دي حمامات مش I'm so sorry, that is the old me. فكر فيها كده، من الناس كلها في جميع انحاء العالم بتغني في الحمام وبترقص في الحمام وبيقعوا في الحمام وهم راجعين من الحفله سكرانين بالليل الساعه 3 وبيصحوا تاني يوم وبياكلوا كورن فليكس وشاي بلبن وفايش والحياه جميله جدا. وعمرنا ما سمعنا ان في حد لبسه جن، بس عندنا اي حد يتكعبل ويقف في الحمام يقول لك هوب لبسه جن. يعني مش الجن الذكر بس اللي بيبص عليا؟ مال لا، ده الأسرة كلها بتبص عليك والأسرة كلها بتتفرج على عورتك. What the fuck is wrong with this guy? Am I kidding me? بعدين عمرك ما سألت نفسك مين اللي اكتشف طريقة تحضير الأعمال أو السحر أو الجن أو الشياطين أو أيا كان اسم الخرافة ديت؟ يعني أنت لو حبيت مثلا تعرف طريقة تحضير الشياطين مثلا هقول لك هات إيه ومش عارف اعمل إيه واقرا من إيه واكتب إيه وهات شعرة الشخص الفلاني واعمل بيها إيه. حاجة زي كده حضرتك شايف كأنه مربع. أيوه. المربع ده كلام، ده حرز عشان لو أنت ما بتشوفش تشوف. مين بقى اللي عرف الكلام ده؟
وعرف ازاي ان الخطوات دي بالكلام دوت بالحروف ديت لو اتعملت الجن هيطلع ولا الشياطين، وهتساعدك في اذيه جارتك ام عماد اللي انت شاكه ان هي عملت عمل في بنتك سماح علشان جوزها يطلقها، ولا هيساعدك انت علشان تاذي واحد تاني وما تريحوش في حياته. انا النهارده الزمالك كان بيلعب جن، طب عليا الطلاق من بيتي، انك انت عندك ولد بتجيبه بيخلص لك الماتش المحلي ب 5000 جنيه والماتش الافريقي لما بتلعب افريقيا ب $5000. بعدين انا عايز اعرف حاجه، It's all about the details. انهي جن ده اللي هيطلع؟ يعني انهي جن اللي هيطلع يلبي اوامر حضرتك؟ يعني لو تخيلنا ان في مليون جن مثلا، هل الجن بيقف صف واحد كده واللي عليه الدور هو اللي بينزل يلبي الاوامر، ولا هي بتبقى ارزاق عندهم؟ وهل هو بيكون عارف انه هينزل يلبي اوامر ويشتغل، ولا هو بيكون عايش حياته كده ونايم مع مراته مثلا وفجاه بيلاقي حد نادى عليه فبيجري على طول يشوف هو عايز ايه؟ انت بتستظرف يا ابن الظريفه. بعدين هو ليه دايما اللي بيطلع بيبقى جن ذكر؟ يعني ليه عمرنا ما سمعنا ان في واحد جاي يحضر جن فطلع له جنيه؟ ولا هو مجتمع الجن برضو مجتمع ذكوري متعصب، الست فيه بتقعد جوه بيت جوزها الجن وما بتخرجش منه، وبيقعدوا يقولوا لها بقى ده انت جوهره حلوه المفروض تقعدي في البيت وتربي العيال. شut the fuck up. بعدين معلش يعني هو هيطلع يساعدك ليه؟ يعمل ايه؟ يستدعي كبير الشياطين اللي هو معاه، يقول له تعالى يا فلان، يقول له نعم خير. ماشي يا عم، انت قريت لك كام جمله من كتابك المقدس وجبت شعره الشخص اللي انت باذن الله ناوي تاذيه. اول شيء بيطلبه الساحر منه يطلب يعني افضل اثر الشعر، ده اللي بيوصل على طول مظبوط. ما عرفش الاظافر، طيب ما عرفش الملابس، ويستحسن الملابس الداخليه. لا يا عم عيب يا عم، استغفر الله العظيم. هذا الكائن الاسطوري المخفي بقى على اي اساس يطلع لك؟ يعني ايه اللي يجبره يطلع يساعد حضرتك؟ مين انت يعني؟ انا اكبر محامي في البلد يا ولد. ماسك عليه زله مثلا؟ انا رئيس نادي الزمالك. هيطلع يساعدك ليه؟ نفترض ان هو انت عملت الحوار ده وكان في جن يعني وعلى اساس الكلام ده، وفي الاخر هو ما طلعش، انت هتعمل ايه؟ هتروح تجيبه؟ افتح هذا بقى، تعالى. كان في دراسة علمية مهمة كده قام بيها مجموعة من علماء النفس على مجموعة أشخاص كانوا في مستشفى أمراض عقلية في الصين، لأن هم كانوا بيقولوا إن هم ملبوسين، وكان فعلا عليهم أعراض غريبة ومريبة كده، عامة الناس بتسميها أعراض اللبس، زي إن هم ما بيعرفوش يتحكموا في نفسهم، زي إن هم بيقوموا بتصرفات غريبة ومريبة فجأة، وأحيانا نبرة صوتهم بتتغير. العلماء بعد ما قابلوا الاشخاص دول شخصوا حالتهم بان هم مصابين بمرض عقلي اسمه البوزيشن ديس اوردر، واللي بيندرج تحت سلسله امراض اسمها dissociative trance disorder. It can be very challenging to figure out that the cause of somebody's sometimes very dramatic symptoms is actually psychological. الناس اللي اتعملت عليهم الدراسة ديت 45% منهم مؤمنين ان هم ملبوسين بروح ناس ميتة او ما يسمى بالكويفو، وده اشهر انواع اللبس في الصين. ما هو زي ما عندنا برضو في مس ولمس ولبس وسحر وعمل وبيصنفوا الخرافات كده، هناك برضو المجتمعات بتصنف خرافاتها وعندهم انواع لللبس، و25% منهم مؤمنين ان هم ملبوسين بآلهة صينية شريرة، و20% ملبوسين بحيوان، و10% ملبوسين بشيطان. هل ده يعني ان الحاجات دي فعلا لبساهم؟ لا طبعا، كلهم مرضى مهما اختلفت حدة الأعراض ما بينهم، لأنه طبقا للدي DSM-5 أو دليل الأمراض النفسية. The DSM is the guidebook that's used by all mental health professionals. It defines all of the psychiatric diagnoses. فإن البوزيشن ديس اوردر أو متلازمة اللبس بتكتسب أعراض المرض بتاعها من أفكار المريض نفسه. يعني ايه الكلام ده حضرتك؟ يعني حضرتك شوف المريض نفسه عايش فين ومؤمن ان هو ملبوس بايه، وعلى هذا الاساس بتظهر عليه بعض الاعراض اللي هو مؤمن ان هي المفروض تظهر عليه. عشان كده هتلاقي المسيحيين اللي عندهم المرض دوت بيتعصبوا جدا اول ما حد يحط صليب قدامهم. Look at me. Look at me. Open your eyes and look at me. لأن هم مؤمنين إن هم ملبوسين بشيطان ومتربيين على فكرة إن الشيطان بيخاف من الصليب، والمسلمين هتلاقيهم بيتعصبوا جدا أول ما حد يقرأ عليهم قرآن. أوحي إلي أنه استمع نفر من لأن هم متربيين إن دي من أعراض لبس الجن. قال له ما بفوقش لما يقروا عليه قرآن بس. ولأن المرض دوت السبب فيه هو أفكار الشخص نفسه زائد التجارب اللي مر بيها في حياته، واللي من قسوتها خلت عقله ينفصل عن الواقع، فأنت عمرك ما هتلاقي طفل صغير عنده 2 3 4 ولابسه جن. عمرك ما سألت نفسك ليه؟
لان الطفل لسه ما فيش جوه عقله افكار عن الخرافات ديت، لسه عقله ما تكونش ولسه ما مرش في حياته بمواقف صعبة من شدتها خلت عقله ينفصل عن الواقع بالصورة ديت. هو ممكن يكون عنده المرض بس هيكون في اعراض اولية زي مثلا انه يحصل له فقدان ذاكرة مؤقت او توهان او تجيله سيجرز او نوبات، بس مستحيل تجيله اعراض اللبس اللي بتيجي للكبار زي انه مثلا يغير صوته او يتكلم كأن اللي بيتكلم جواه واحد تاني. اسمك ايه؟ اسمك ايه؟ باسم سيدي المسيح، الروح اللي في نجلاء يظهر ويكلمني. انت اسمك ايه؟ فرعون. وعلشان اوضح لك اكتر ان ده مرض، خلينا مثلا نتخيل ان احنا جبنا واحد بوذي مثلا مؤمن ان هو ملبوس باله شرير، وجينا رشينا عليه ميه مقدسه مقري عليها انجيل. تفتكر في حاجة هتحصل له؟ خالص. مع اننا لو جبنا نفس المية ديت ورشناها على واحد مسيحي عنده نفس المرض ممكن يغمى عليه، لان عقله متبرمج على ان الشيطان اللي هو مؤمن ان هو لابسه بيكره المية المقدسة. ولو جبنا واحد صيني مثلا مؤمن ان هو ملبوس بروح واحد ميت وجينا قرينا عليه قرآن مفيش حاجة هتحصل له. ولو جبنا واحدة مسلمة ملبوسة وجينا خلينا مثلا ممثل اجنبي يقرأ عليها قرآن بس من غير ما يعرفها ان ده قرآن، يعني مثلا نخليه يقرأ عليها بالانجليزي وخليناه يقرأ بصوت عادي كأنه بيقرأ كتاب مثلا. A striped tomcat sleeping on a sun-warmed stack of wood shuddered. مفيش حاجة هتحصل لها، لأنه بالرغم من إنه هو قرآن إلا إنه مش متماشي مع نفس فكرة القرآن اللي جوه دماغها، المرتبط بصوت الشيخ أبو دقن طويلة وجلابية بيضاء وهو بيغنيه بتون معينة وبيقراه بصوت عالي. فتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. هو أنتوا كل مرة هتصوت لي كده زي النسوان؟ المسألة كلها جوه دماغ المريض نفسه مش في الشيء اللي بيأثر عليه. الجن قاعد جوه هنا ومادة السحر قاعدة جوه هنا والقرآن ده مش هيعمل له حاجة. معلش استهدى بالله انت غبلك. علشان كده علماء النفس لما بيجوا يعالجوا الناس اللي عندهم possession disorder بيعالجوهم من ناحيتين، ناحية علاجية عن طريق الأدوية الطبية وناحية نفسية عن طريق ان هم يفهموا المريض مؤمن ان هو ملبوس بإيه ويبدأوا يكلموه على أساس ده، فيبدأوا يفهموا تاريخ حياته إيه والمواقف اللي مر بيها لحد ما مرض، فيبدأوا يفكوا الصراعات النفسية اللي جواه اللي أدت لظهور المرض ده ويبدأوا تدريجيا يرجعوه للواقع، مش يفصلوه عن الواقع أكتر بأن هم يقولوا له يا ابني انت فعلا عمتك الميتة راكباك ومحتاج تروح لكاهن صيني متخصص في طرد الأرواح لأن الحل بإيده، أو يا بنتي انت فيكي فعلا جن مسيحي عاشق راكبك والمفروض تروح الشيخ علشان يفك الجن دوت منك لأنك ملبوسة وهو مش هيفلتك لأنك ملبوسة يا ملبوسة. شيطان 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 والله شيطان. كل الحالات اللي اتعملت عليهم الدراسة ديت كان عندهم dissociative trance disorder، ولكن ده مش معناته ان كل المرضى اللي الناس بتقول عليهم ملبوسين بيصنفوا تحت المرض ده، لان في امراض كتيرة جدا لو اي حد مش فاهم شافها على الطبيعة هيقول عليها لبس، زي مثلا الفيديو دوت لواحدة كانوا بيخرجوا منها الشيطان. فيديو مخيف صح؟ مرعب ملوش تفسير منطقي، إلا إنه في الحقيقة مش مقطع لواحدة بيخرجوا منها شيطان ولا حاجة، ده مقطع من فيلم وثائقي طبي لسنة 1967 من معهد غوش-فوكو للطب النفسي. الفيديو بيوضح حالة لمريضة عندها مرض عقلي اسمه الهستيريا. الفيديو بيوضح إزاي اللي عنده المرض دوت بتجيله نوبات شديدة ما بيعرفش يتحكم أثناءها في نفسه، وازاي ان المريض بالمرض دوت بتجيله هلوسات، بيشوف حاجات مش موجودة وبيسمع حاجات مش حقيقية، وازاي ان المريض بالمرض دوت ما بيعرفش يتكلم او حتى يسمع اللي حواليه اثناء النوبات ديت. تفتكر كام واحد من اللي حواليك لو شاف الفيديو دوت بدون ما يعرف الفيديو دوت جاي منين هيقسم ان البنت دي ملبوسة؟ وانا مش عرفني وانا المحافظ. ومش بس الهستيريا اللي في مجتمعات بتقول عليها لبس، عندك مثلا التمبرال لوب ابيليبسي، وده نوع من انواع الصرع اللي بيصيب الانسان لما منطقة الفص الصدغي في الدماغ تتلف نتيجة حادثة أو مرض. اللي عنده نوع الصرع دوت بتجيله نوبات بتتشل حركته فيها وبيحصل له حالات فقدان ذاكرة مؤقت، يعني ممكن يلاقي نفسه مثلا فجأة في الشارع وهو مش فاكر هو جه هنا امتى أو ازاي. أنا كنت قاعدة جنب أختي ومرة واحدة اختفيت. وبتجيله هلوسات بيشوف فيها حاجات مش موجودة وبيسمع حاجات مش حقيقية، أو الهيروفوبيا
واللي عنده نوع المرض دوت بيترعب من حاجات معينة مقدسة بالنسبة له، زي كنيسة أو قسيس أو شيخ أو صليب، لدرجة إنه ممكن يغمى عليه لو حس إنه رايح لمكان ممكن فيه إنه يشوف الشيء ده أو يسمعه. طب ليه الحاجات المعينة ديت بترعبهم للدرجة دي؟ لأسباب، بعضها نيورولوجيكال في دماغهم وبعضها سايكولوجيكال أو نفسيا. الحاجات والأصوات ديت بتكون مرتبطة بمواقف صعبة حصلت لهم في حياتهم وخاصة في طفولتهم. يعني مثلا ممكن واحد يكون بيترعب أول ما بيشوف أي قسيس قدامه وبيصرخ لأنه هو صغير حصل له موقف صعب كان ساعتها فيه موجود قسيس. أو ممكن واحدة مثلا لما كانت عندها 10 سنين أبوها كان بيضربها علشان يخليها تروح تصلي، فيجي لها المرض دوت اللي يخليها تترعب من صوت الأذان وتخاف جدا من صوت القرآن، رغم إن هي نفسها ممكن تكون ناسية المواقف ديت وما تكونش فاهمة هي بيحصل لها كده ليه. فكل الحالات الغريبة اللي حضرتك بتشوفها ديت وكل الناس اللي انت بتسمع ان هو بيتقال عليهم ملبوسين دول مرضى. كل الناس اللي حضرتك بتشوفهم بيتجابوا وبتعمل عليهم حلقات في التلفزيون دي ناس عندها امراض عقلية ونفسية. حضرتك حرفيا انت والعيلة الكريمة بتتجمعوا علشان تتفرجوا على ناس بدل ما تكون في مستشفى بيتجابوا على التلفزيون عشان يتعمل من وراهم اعلانات وفلوس. مستعدات خف ولا لا؟ كل الحالات اللي حضرتك بتشوفها ديت سواء كانت ناس بتغمى عليها اول ما بيشوفوا كاهن صيني ولا قسيس مسيحي ولا شيخ مسلم، سواء كان اللي بيصرخوا اول ما بيتقري عليهم ترانيم فيتنامية ولا تعويذ مسيحية ولا ترانيم قرآنية، سواء اللي بيقولوا ان لابسهم جن ولا شيطان ولا اله شرير ولا روح، كلهم بلا استثناء مرضى. وده السبب اللي هيخليك تسمع عن ناس حواليك بتجيلها حالات لبس على طول، لكن ولا مرة هتسمع عن ان في حد حواليك جاله حالة فصام او صرع او ذهان او انفصام شخصية او اي امراض عقلية تانية. ايه الامراض دي مش موجودة عندنا؟ لا موجودة، بس لاننا في بلاد فقيرة ومنتشر فيها الجهل. انا بخنق الجن يا الذهان. بتخنق الجن ولا بتخنق الراجل يا شيخ؟ بخنق الجن. ممكن يتكلم يا دكتور عمرو. يتكلم ازاي؟ ينطق على لسانه. طبعا ده غير الصرع الانشقاقي وغير الصرع ولا الفصام ولا اي حاجه، فارجو ان الدكاتره ما يزعلوش مننا. يا عم امشي بقى، روح بقى في داهيه بقى. الامراض ديت بتتفسر على ان هي لبس وبتدخل فيها الخرافات. وده برضو السبب اللي هيخليك تسمع عن ان في ناس ملبوسين في معظم ثقافات العالم، بس كل ثقافه وليها تفسيرها الخاص بيها وليها تعويذها والكهنه الخاصين بيهم. تروح عند اليابان تلاقي عندهم كهنة معينين متخصصين في طرد الآلهة الشريرة عن طريق تعاويذ معينة. تسيبهم وتروح عند التايلانديين هتلاقي عندهم كهنة تانيين خالص متخصصين في طرد الأرواح، المرة دي مش الآلهة الشريرة، عن طريق تعاويذ مختلفة، إن هم بيجيبوا حلة رز وعدان خشب ويفضلوا يعملوا طقوس معينة. تسيبهم وتروح عند المسيحيين تلاقي عندهم كهنة تالتين خالص متخصصين في طرد الشياطين مش الأرواح ولا الآلهة الشريرة، عن طريق تعاويذ مختلفة خالص، بإن هم بيجيبوا المريض ويقعدوه على ركبته ويفضلوا ماسكين قدامه صليب ويقروا من كتابهم المقدس ويرشوا عليه بمية مقدسة. تسيبهم وتروح عند المسلمين تلاقي عندهم كهنة مختلفين خالص متخصصين في طرد الجن مش الشياطين ولا الأرواح ولا الآلهة الشريرة، بإن هم بيعملوا تعاويذ مختلفة خالص، بيجيبوا المريض ويفضلوا يقروا عليه من كتابهم المقدس وهم بيجيبوا مية مقري عليها ويفضلوا يرشوها عليه. إن الله عزيز انتقام، إن الله عزيز انتقام، إن الله عزيز انتقام، إن الله عزيز. كل كاهن وليه طريقته، هتلاقي كاهن مثلا بيضرب المريض على صبعه الصغير قعد يقرص في ايديا ويضرب بالعصايه الصغيره دي. تلاقي كاهن تاني بيقعد على المريض، تلاقي كاهن تالت بيضرب المريض، تلاقي كاهن رابع عمال يتكلم مع المريض ويقول له انت اسمك ايه وديانتك ايه. من انت؟
سيؤذن الحج عبد الفتاح الله أكبر، يزلزلك بالله أكبر، يزلزلك. انظر في الله أكبر. طبعا انت دماغك دلوقتي هتودي وتجيب، هتفضل تفتكر بقى القصص اللي انت اتربيت عليها من وانت صغير. هتفتكر قصة القسيس فلاني اللي كان بيحكي مرة عن واحدة ما كانتش بتخلف لمدة 40 سنة، ولما راحت عند البابا فلاني خلاها تحمل في 4 أيام بس. او القصة اللي قالها الشيخ فلاني عن الراجل الملبوس اللي هو بيطلع منه الجن قال معلومات محدش كان يقدر يعرفها غير الشيخ نفسه. او الراجل اللي كان شغال تربي وفي مرة وهو بيدفن الميت سمعه بيقرأ قرآن. ازاي بقى؟ انا عايز حضرتك تقنعني ازاي. كل القصص الشعبيه ديت مفيش اكتر منها في مجتمعاتنا العربيه، جمعيه ودايره قطر وما بيوقفش. القصص ديت 95% منها كذب وما حصلش ومفيش اي دليل عليها غير صدقني الشيخ دوت او القسيس دوت مش بيكذب. La levitación la vimos una vez. Sí. Pero varios centímetros acá. و5% منها حصل بس الناس مش فاهمه تفسيرها العلمي ايه. Total anarchy around here. انا لو حبيت اجيب كل قصه اتحكت او كل حلقه اتعملت عن التخاريف ديت هفضل سنه اعمل فيديوهات اوضح لك ليه كل ده مش حقيقي، وبرضه مش هخلص. جهل وكذب ونصب وتخاريف مشايخ ورجال دين واساوسه وكهنه بيضحكوا على عقول الناس الغلابه من اجل ان هم يقووا ايمانهم. ما اصل حياتك ممكن تتغير لما تفهم ان الكذب في الدين حلال لو كان من اجل غايه كويسه زي انك تقوي ايمان الشخص اللي قدامك. وطبعا مفيش قانون يوقف الدجل دوت او يحمي المرضى من جهل الناس ديت، بس اعتقد انك بعد اللي عرفته ده المفروض تكون فهمت ان مفيش جن، مفيش عفاريت، مفيش سحر، مفيش كتب غامضه الناس بتموت اول ما بتقراها. ده كتاب شمس المعارف اهو. فعلا بيتم استخدامه في السحر؟ طبعا. والمفروض اصدقك انا يعني. كل دي خرافات، لو كانت حقيقه كان العالم بقى غير اللي احنا نعرفه. كنت هتلاقي الناس اللي بتؤمن بالكلام دوت وبتقولك ان هي بتطبقه كانوا استخدموه لصالحهم بصوره افضل شويه. كنت هتلاقي المشايخ بيستخدموا السحر والجن ضد اي رئيس دوله ظالم مش عاجبهم علشان يقيموا الدوله الاسلاميه اللي بيتخيلوها واللي بيعيطوا عليها من الاف السنين. ولا تقول لي لا يا شريف اصل السحر حرام. ايه يا عمده هو لسه قال هيورينا حاجه؟ ساحر، السحر حرام. كان يا سيدي المشايخ بدل ما هم بيسترزقوا كده على الناس الغلابه علشان 200 جنيه ولا 1000 جنيه كانوا ساعدوا الاستخبارات الامريكيه في معرفه اماكن الارهابيين اللي بيكون فيه مكافآت بالملايين للي يدل عليهم. ولا انا غلطان؟ لا صح. كانت يا سيدي المخابرات المصريه استخدمت الجن واستعانت بالمشايخ في معرفه معلومات حساسه وقيمه. كانوا هيفتحوا فرع كده وهيسموه قسم المخابرات الجنيه بتاعت الحاجات الربانيه، ولا هي المخابرات المصريه والامريكيه والبريطانيه والإسرائيلية والصينية والروسية ما يعرفوش إن في سلاح خارق للطبيعة ولا يخضع لقوانين الفيزياء والطبيعة المعروفة، بس موجود بس عند المشايخ والأساوسة. كل دي خرافات اللي بيؤمن بيها هم الناس الغلبانة اللي عايزة تحس إن هي اللي بتتحكم في الحياة مش الحياة هي اللي بتتحكم فيها. والدليل على دوت إن الناس يا عيني بتآمن بالخرافات ديت بالذات ساعة الضعف أو ساعة لما يحسوا إن هم عايزين حاجة. أنت مثلا مش بتخلفي يا عيني بقالك عشرات السنين ونفسك في عيل، تروح الشيخ علشان يديكي امل في انك ممكن تخلفي. بنت عيانه يا عيني ومريضه بمرض نادر محدش فاهمه واهلها ناس على قدهم وفقراء ومعهمش فلوس في ان هم يسفروها تتعالج بره او تروح مستشفى محترم، يروحوا لشيخ الزاويه اللي جنبهم اللي هيدي لهم الحل كله في ازازه ميه ورد ومعلقتين حبه البركه مع معلقه عسل مقري عليها وكله هيبقى تمام. ابنك الغالي عليك ضايع يا عيني بقاله شهور والشرطه مش عارفه تجيبه، تروح لشيخ علشان يديك امل في ان هو ممكن يعرف لك طريقه. Okay, no, that was good. That was good. الانسان في لحظه الضعف بيستعين باي حاجه تدي لحياته معنى او امل. انما تخيل معايا سيناريو كده ان السيسي مثلا يروح لشيخ ويساله عن اماكن العيال الارهابيين اللي موجودين في سيناء. يعني الموضوع يضحك. ليه يضحك؟ لانه ما ينفعش الكلام ده على ارض الواقع، مجرد خرافات.